أهلا وسهلا فيكم. اليوم رح أعمل وصفة الباتر تشيكن الهندية، كتير لذيذة وممكن تقدموها مع الرز أو مع خبز النان الهندي اللي رح تلاقوا اللينك الخاص بطريقة تحضيره في صندوق الوصف. لتحضير الباتر تشيكن الهندي رح نحتاج إلى 400 ل 500 جرام من صدور الدجاج المقطعة إلى مكعبات، 5 إلى 6 حبات بندورة مقطعة، كوب من كريمة الطبخ، بصلة متوسطة الحجم ومفرومة، ملعقة كبيرة من معجون الطماطم، 50 جرام من الزبدة مقطعة إلى مكعبات، معلقتين كبار من زيت الطبخ، فلفل وملح حسب الرغبة، ملعقة كبيرة من الثوم المبروش، ملعقة كبيرة من الزنجبيل المبروش، معلقة كبيرة ونص من بهار الجرم مسالة، وهتلاقوا مكونات هذا البهار في صندوق الوصف، فلفل أحمر حار حسب الرغبة، وكزبرة خضراء للتزيين. أول شي رح نقوم بتحضير الدجاج. بنضيف على الدجاج جزء من الملح والفلفل، نص ملعقة من الجرم مسالة، وجزء من الفلفل الحار، وبنقلبهم مع بعض. وبنتركهم لمدة 20 دقيقة. في طنجرة على النار رح نضيف ملعقة من الزيت، وبعدين بنضيف قطع الدجاج اللي تبلناها بشكل تدريجي، بنقلب الدجاج حتى يستوي. بعد ما يستوي الدجاج رح نشيله من الطنجرة ونتركه على جنب. في نفس الطنجرة اللي عملنا فيها الدجاج رح نضيف ملعقة زيت وجزء من الزبدة، بنضيف البصل، وبنقلبه حتى يصبح لونه شفاف. بنضيف الثوم والزنجبيل، وبنقلبهم مع بعض حتى تصير رائحتهم فواحة. بنضيف البندورة وبنقلبها مع البصل والثوم والزنجبيل، بعدين بنضيف معجون البندورة حتى تعطي الوصفة لون، بنضيف الملح والفلفل، وملعقة الجرم مسالة، والفلفل الأحمر الحار، وبنقلبهم مع بعض.
رح أضيف كوبين من الماء، وبعدين بنغطيها ونتركها حتى تستوي على نار متوسطة. بعد ما استوت الصلصة وصارت بهذا الشكل، رح أحطها في وعاء وأهرسها بشكل جيد حتى تصير ناعمة. بعدين رح أصفيها في طنجرة حتى نتخلص من الشوائب اللي هي بذور وقشور البندورة ويصير ملمسها ناعم. بعد ما صفينا الصلصة رح نحط الطنجرة على النار مرة تانية، بنضيف عليها قطع الدجاج اللي حضرناها سابقا، بنضيف باقي كمية الزبدة حتى تعطيها القوام المخملي، وبعدين بنضيف كريمة الطبخ، وبنحرك جميع المكونات مع بعض على النار حتى تجهز وصفتنا. بعد ما خلصت وصفتنا رح أفرجيكم كيف نقدمها بطريقة حلوة. أول إشي رح نحط الباتر تشيكن في طبق التقديم، وبنزينها بكريمة الطبخ، وفي الآخر بنحط عليها الكزبرة الخضراء المفرومة. وصفتنا سهلة وشهية ومتأكدة إنها رح تعجبكم. شاركونا برأيكم في التعليقات، واعملوا لايك وشير للفيديو وسبسكرايب للقناة، وشوفوا الفيديوهات السابقة، ولا تنسوا تفعلوا جرس التنبيه حتى توصلكم كل الوصفات الجديدة. وصحة وهنا مع فليفرز باي رنا.